مرحبا واهلا وسهلا فيكم بحلقه جديده بموضوع جديد عنا بالقناه. مثل ما الاغلبيه بنعرف انه صناعه اي نوع من انواع المحتوى بتمر بثلاث مراحل مختلفه واساسيه بنسميها بري برودكشن او ما قبل الانتاج، وهذه هي الخطوه الاولى اللي هي بتكون فعليا مرحله الكتابه وكل ما يتعلق بالتحضير للانتاج بشكل عام. اما المرحله الثانيه فهي البرودكشن او مرحله الانتاج يلي بيصير فيها موضوع التصوير وكل ما يتعلق بتنفيذ القصه المكتوبه وانتاج المحتوى بشكل عام من كل النواحي. اما المرحله الثالثه اللي رح نحكي عليها اكثر بهذه الحلقه يلي هي بوست برودكشن او ما بعد الانتاج او مرحله الاديتنج او المونتاج. واغلبيه الاشخاص تعتقد انه مرحله البوست برودكشن او مرحله المونتاج هي مرحله تركيب القصه او تركيب المحتوى، ولكن بشكل او باخر المحتوى او القصه كانت جاهزه ومحضره بالبري برودكشن وتنفذت بالبرودكشن. اما مرحله البوست برودكشن يلي هي المرحله الاخيره مرحله الاديتنج ما هي الا تجميع للقصه وخلق مسار معين للمشاهد كرمال يقدر يعيش تجربة القصة المروية بهذا المحتوى. فأنا كأديتور لازم أخلق هذا المسار كرمال وجه المشاهد تيفهم الفكرة يلي بدنا نوصل له إياها من خلال القصة. فكرمال هيك اليوم بهذا الحلقة رح نتعلم شوية تقنيات معينة نركز فيها على طرق نقدر نعمل فيهم أديت للمحتوى اللي نحن عم نصنعه بشكل جميل وبشكل إنه يخلي المشاهد متعلق بالمحتوى تبعنا أكثر، وخاصة فيديوهات اليوتيوب والسوشيال ميديا يلي تندرج تحت عنوان الديجيتال ميديا. أنا محمود النقيب. إذا أنت عم تحضر ثاني مرة أو ثالث مرة فيديو من فيديوهات هذه القناة ولسه ما عملت سبسكرايب على القناة تبعتنا، هذا معناتها انه صار لازم تعمل سبسكرايب. يلي اول مرة بفوت لعنا القناة اهلا وسهلا فيكم، وخلونا نبدأ الحلقة. اول نقطة رح نحكي عنها بموضوع الاديتنج او موضوع المونتاج لفيديوهات السوشيال ميديا او فيديوهات اليوتيوب. اولا وقت الفيديو، ما لازم يكون الفيديو طويل كتير وخاصة على اليوتيوب، لانه على اليوتيوب الفيديوهات اللي وقتهم ما فوق ال10 دقائق فيكم تحطوا عليهم دعايات اكثر ففيكم تطلعوا منهم مصاري اكثر، بس ولكن ما لازم نمطمط بالفيديو تبعنا ليوصل لل10 دقائق، لانه الفكرة الاساسية على اليوتيوب هو انه تكسب واتش اورز اكثر او وقت مشاهدات اكثر او عدد مشاهدات اكثر. فاذا الفيديو تبعك بتوصل فيه الرسالة او القصة تبعيتك بظرف 3 دقائق او 4 دقائق، ما ضروري تطول الفيديو قصدا كرمال يوصل ل10 دقائق، فاكيد رح يكون ممل بمحلات معينه، واكيد المشاهد ما رح يكون ممسوك بالفيديو او عم يحضره للاخر، فهذا الشيء بأثر سلبا كثير على القناه تبعيتك وعلى الفيديوهات تاعولك. كرمال هيك لازم نعرف قصتنا او فكرتنا كيف نوصلها باقل وقت ممكن، وبهذه الطريقه بتخلي المشاهدين اللي عم يحضروا الفيديوهات تاعولك على القناه تبعيتك على اليوتيوب يحضروا فيديوهات اكثر، بما انه عم تقدر توصلهم الفكره باقل وقت ممكن. النقطه الثانيه واللي هي تتعلق بشكل او باخر بالنقطه الاولى، مش كل شيء بنصوره لازم نستعمله. يعني عادة لما نكون بتصوير معين او عم نخلق محتوى معين بنصور مشاهد كتير كتير كتير، ودائما بيكون في عنا مشاهد كتير جميلة. فلما نكون بمرحلة المونتاج او مرحلة الاديتنج بنلاقي انه المونتير او الاديتور عم بيحاول يستعمل كل المشاهد الجميلة اللي مصورة، ولكن مش ضروري، لازم نستعمل احساسنا بالمونتاج اكثر من التقنية. فممكن نكون تقنيا عم نشتغل شغل رهيب وجبار وما فيه ولا اي غلط، بس ولكن ما في احساس معين، ما عم يقدر يوصلنا الاحساس يلي لازم القصة توصلنا اياه من خلال هذا المحتوى. فلازم نحترم احساس المشاهد ولازم نحترم وقت المشاهد. كرمال اذا بدنا نستعمل كل الداتا اللي صورناها يمكن نكون بدنا نعمل فيديو 5 دقائق يطلع معنا 12 دقيقة مثلا، ورح يكون اكيد في كتير مشاهد متكررة من كتير زوايا مختلفة، فبذلك الافكار رح تكون متكررة، فبذلك الفيديو او المحتوى رح يكون ممل. وايضا لازم نحترم وجهة نظر المشاهد، ودائما لما نخلص المونتاج لازم نحضر المحتوى مرة واثنين وثلاثة ونحط نفسنا مكان المشاهد ونعمل نقد نفسي بناء. النقطة الثالثة نقطة تقنية اسمها جي كات او الكات. تقنيا لما نكون عم نشتغل مونتاج خاصة لليوتيوب ونكون عم نشتغل بطريقة الجمب كات اللي شرحت عنها قبل ذلك بحلقة الدحيح. فبطريقة الجمب كاتس لازم نلاقي بالمونتاج او بالاديت طريقة معينة كرمال يكونوا الكاتس تاعولنا سموث او ناعمين، فلازم نستعمل طريقة الجي كاتس. بستعملها بكل فيديوهاتي على اليوتيوب يلي هي مثل ما شايفين بنخلي الصوت يفوت قبل الصورة بكم فريم، فبنخلي الاصوات تكونوا راكبين فوق بعضهم والصوت يفوت قبل الصورة بشيء بسيط جدا. رح خليكم تشوفوا الفرق بين الجي كات والكات العادية، ويوم بعد يوم بتشوف صار في تحسن وبتلاقي عضلاتك كبروا. نفس الشيء ينطبق على المونتاج، كل ما تدربنا اكثر على المونتاج كل ما عضلاتنا كبروا، ويوم بعد يوم بتشوف صار في تحسن وبتلاقي عضلاتك كبروا. نفس الشيء ينطبق على المونتاج، كل ما تدربنا اكثر على المونتاج كل ما عضلاتنا كبروا. مثل ما لاحظتوا جي كاتس كانت فوتتها ناعمة اكثر، مريحة اكثر للنظر ومريحة اكثر للسمع.
النقطة الرابعة ألا وهي الاي لاف. لما نكون عم نعمل اديت بطريقة الجمب كات، في كثير من الاشخاص تعمل ريسايز للفريم بهذه الطريقة اللي عم بعملها. بين الكات والكات بكبروا الفريم تبعهم او بيصغروه. اول شيء عين المشاهد بتفتش عليه بالمشهد هو عين الشخص اللي موجود بالمشهد، فاذا عملنا ريسايز للفريم او كبرنا وصغرنا المشهد تبعنا بشكل انه عيون الشخص الموجودين بالمشهد بيتغير موقعها من مشهد لاخر، فبهذه الطريقة عم بتشتت عينه للمشاهد. فلازم نحاول قدر المستطاع نخلي مستوى العين تبعنا واحد وموحد بقلب المشهد تبعنا. يمكن بالمونتاج يكون بدها وقت زيادة أكثر، بس ولكن هذول التفاصيل الصغيرة بيفرقوا كتير بالفيديو بشكل إيجابي، بيخلوا المشاهد متمسك أكثر بالفيديو تبعك. أما النقطة الخامسة والأخيرة والأهم اللي هي التدريب والبحث الدائم. المونتاج أو الأديتينج فينا نعتبره مثل شخص عم بيروح على النادي، كرمال تكبر عضلاتك بالنادي لازم تضلك تتمرن أكثر وأكثر وأكثر، ويوم بعد يوم بتشوف صار في تحسن وبتلاقي عضلاتك كبروا. نفس الشيء ينطبق على المونتاج، كل ما تدربنا أكثر على المونتاج كل ما عضلاتنا كبروا، كل ما صار عندنا معلومات أكثر، وكل ما صار طريقتنا بالأديتينج والخبرة الموجودة عندنا أكبر وأكبر. وأيضا بنصير سريعين باستخدامنا للسوفت وير، ولكن كل ما خبرتك زادت وصرت محترف أكثر كل ما لازم تحس حالك متعطش وما عندك خبرة أبدا، لأن بعالم المونتاج وعالم صناعة المحتوى ما في شخص كامل وما في قواعد موحدة. دائما الشخص لازم يعتقد أنه ما زال تحت التدريب وما زال عم يتعلم، لذلك لازم نتمتع كتير بالحشرية والبحث، ففي كتير أمور لازم نعرفها ونتعلمها وصارت متاحة عنا بشكل سريع وبشكل مجاني. فخلينا دايما نعذب حالنا شوي ونبحث على المعلومة اللي بدنا اياها، كرمال نضلنا عم نتطور ونتماشى مع التكنولوجيا اللي ماشي كتير بسرعة قدامنا، وخاصة بمجال صناعة المحتوى. هذا كان كل شيء بهذه الحلقة، إن شاء الله تكون المعلومات اللي قدمنا لكم إياها مفيدة واستفدتوا منها، وإن شاء الله تكون عجبتكم هذه الحلقة. ما تنسوا تعملوا سبسكرايب للشانل، لايك وشير للفيديو إذا عجبكم. كان معكم محمود النقيب وبنشوفكم بحلقة جديدة.